نجوى ديما لازم تحكمي راجل شباب و classe. ما نحكم تاع راجل اختي، عندي ما ندير بيها، نحكم جيبي. ايه طلعوا المستوى. كي تصاحبي صاحبي واحد كيفك classe، تصاحبيش واحد حلاس وديري له ماكياج تاع سهره top. هذا ماشي maquillage chargé، مالكم راه يبان لهم هكا. حنا في دبي نخرجوا هكا normal، في بلادهم خلوني. ملي انتي قزي على روحك في الماكياج جاك علامة على بالي عمري. ميرسي بارك الله فيك. ما نديش على الشيرات انا. المهم اللي عندها شي خصيه بتدخلها l'enchère، انا راني قريب نحل l'enchère تاعي. انا قاعدة نتاكد من واحد الامر، كون نصيبهم هما مورا هذاك الامر. سواغي تاع امني ولا بلو دبي. ازاي انا ما نروحش لهادو بلايص؟ والله ما نروح. هما شابين صح، انا ما نروحش، ما نبغيش الحس، نبغي les lounges، انا نبغي بلاصة موسيقى calme، وحده تضرب في جيتاره، وحده يضرب في بيانو. تما تلقاني انا قاعدة زاهي، تلقاني جوا تما طالقه زينها، قاعدة مع الشيرات مع الناس دير في ال politique. contour ما درتيش، درت كلشي. درت contour، انتي ما شتيش صحيتو. هادي جا وحده عرضني دركا وحيه عندهم store شباب، بنروح له. نروح نشوف هذاك ال restaurant ندشنه. Essentiel اللي باغي نجيب لك وحدك. ما فهمتش شو قلت لي زي خويا، والله ما فهمت شو قلت لي. المهم اللي عندها شي حاجة بتبيعها تتصل علي، دخلها لها l'enchère ويقول لك شي تحكي. لا كي يقول لك شحال plat الغالي يبغي يجيب لك خصيه وقيله. البيري نجيب لك واحد. البيري مشهور بالبيري. OK حيوجي بنحل l'enchère. كي نبدا نحط صوالحي انا الاولى نبيع منهم نعيط لكم نتوما تاني. انا كاين واحد الامر راني نتحقق منه ان شاء الله بربي ما يخرجوش هما وصاي، كون نعرفهم بلي هما داروا هذيك الضربة تشوفوني.